مع ترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أن تكره من أن تضيع مرة بيتك أو تبعد من أدنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري ومولاه يتسلط النار على وجوه خطوات لعظمتك سامية وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك المادحة وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر أخرت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى رباط تعبدك ضائعة الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء مكروه قليل مكتوب يسير بقاء قصير مدته. فكيف احتمالي للبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته وانتقالك وسخطك وهذا